So كاين واحد الطلعة كبيرة بزاف، الناس اللي ما كيبغيوش المشي بحالي. كنظن هادشي كله حلال، واخا ما مكتوبش فيه حلال، je sais pas. 49. 1 hour? What? عاش شنو واقع هنايا؟ Pictures. شوفوا نمسان. ونمسان tower. البرد صراحة خوتي. هذا كازابلانكا، شوفوا هنا، هذا Morocco. We go there? Morocco, right? Yeah, here. Yeah. We have no itinerary. ديال الخبز bread. Last time she said, she's like, he's moving out there, so I'll just like stay out there. You never know. Like, كاينه الكفتة، كفتة طاجين. This Oh, bread or but we need also bread with this. Yes. اختاروا هنايا خبز هذا، كاين chicken طاجين، بقاو نص الثمن، هذا اللي غالي. كاين Moroccan tea، كاين Moroccan tea set بالحلوه وداكشي ديالهم. هانتوما شوفوا هنا، no Moroccan. طاجين ب16,000، طاجين ب100 درهم تقريبا، 106 دراهم تقريبا. صافي، من هنايا كنديرو order. Right? هاي 50,000. Yes، كفتة، طاجين، Moroccan tea، bread، lamb chop. Yes، صافي. هنا هما هاد الناس اللي حدانا خداو الطاجين وداكشي. That's all. Kind of so try this first. I like it. كاينين حتى المغاربة، كاينين مغاربة هنايا بزاف. نشوفو الماكلة واش تكون زوينة بحال المغرب ولا لا. كنتمنى تكون زوينة حيتاش فينا الجوع بزاف. يلا نشوفكم من بعد ما يتوجد الماكلة. So I think if you don't have any plans with me in the future, if you don't want to see me, Oh, actually, yes. I talked about that present guy, right? Yeah. Really hard. Like, as a شوفوا هو ازاي نجربو واش زوين ولا لا. صراحة خطير. What is this? This is tea. واعر واعر صراحة. ما عرفتش شي كوريان كيجيو المغرب ناكلو بيدينا. ملي قلت لك كل بيديك تصدم. Not like that. أوي استغفر الله. I pay for five classes. If I want to. Yes, take a big one and do this with this one. Just you said, you told me before you have to mix Korean food, right? Same thing. Yeah, I really want to like just You have to mix this with this with egg, and you eat them. خصنا نميكسيو بحال هكا. يلا، take this one, take this one. But people no hands. No, they are working. They use hands. عباد الله، ما كنخدموش الفرشيطة. انا كناكل بيدي، هانتوما خوتي، انا كناكل بيدي، هانتوما. واعر. It's good. هانتوما، بحال هكا كناكلو، صافي. You need water? No. Because also, yeah, most likely it will والله خصكم تشوفوهم كيفاش كياكلوا، غتموتوا بالضحك، والله حتى غتموتوا بالضحك. كياكلوا، كيشدو خبز كامل، ربع خبزه، وكيغمسوها والله العظيم. And that's nice too, but sometimes you're like, okay, so it'd be nice to go. واعر. It's like 15,000. So it's like, غنشوف شنو. امين، استغفر الله العظيم، كنت توضح. المهم، هذه هي النتيجة باش تعرفوا ان داكشي كان بنين بزاف، ولكن للاسف درت هادشي كامل حيت كنقطع الخبز، ولكن كان بنين بزاف. يا كان عرفتو، حرقت راسي، كان الطاجين سخون بزاف، حرقت اللهة ديالي. عرفتو، اول مره غنحس الجلده كتحيد ليا من اللهة ديالي، تخيلوا. ناري عباد الله، ولكن كان بنين بزاف، ولكن انا كنتحرق دابا، حتى جيت الفم تحرقت. المهم عباد الله، تحرقت في فمي، دابا ما تقدرش نهضر. الماكله كانت زوينه صراحه، عجبني بزاف. هادي ما درتهاش في نفس البلاصه. Anyway، دابا ما عرفتش فين غادي نمشي، حيت كنت باغا نمشي للجامع، ولكن صافي ظلام الحال بزاف، يعني غنرجع ليه مره اخرى. غنتمشاو في ميوندون، ميوندون لا، في ايتيوان. غنتمشاو في ايتيوان دابا، غنشوف الا كانت تقال لك كاينين شي مطاعم حلال وداكشي و snacks وداك street food وهذا، نشوفوهم واش زوينين ولا لا. Let's go.